رانا طالعين عند الميمة والشيبانية، يعني ماشي بعيدة بزاف على الشيباني. شوف منا يبان جبل تسالة. جداتي الله يرحمها ويوسع عليها، عند البير ميمتي الله يرحمها ويرحم أمة محمد. صالي دي زاد يديرو صدقة ويجيبو معاهم الماء ويزقو يقيسو يدفقو الماء في القبورة ومن بعد يقيسو البلاستيك. رانا غادي عند الشاب ياسين الله يرحمه ويوسع عليه. شوف les DZ شتو يجيبو معاهم des jerrycans تاع الماء باش يزقو، فاهم؟ ومن بعد يقيسوهم يخليوهم هنا، فاهم؟ يديهاش معاه كيما par exemple جابها يديها معاه يخرجها برا، ها راه واحده اخرى تاني ليها، واحده شفتوها live كانت تحط فيها في، فاهم؟ البلاستيك هذاك راك تجيبها معاك هنا تزقي، ديه من بعد ديه معاك، علاش تخليه هنا؟ ديه معاك خرجها برا قيسها برا، ما تخرجش في المقبره كيما هكا. ها شوف زعما بغاو يديروا حسنات، راك فاهم العفسه كيفاه، و même temps يزيدو يدو معاهم سيئات، حسنات وحدهم تاني ما تساعدهمش، اللي يدو حسنات ومعاها سيئه، حسنه وسيئه. عرفت تاني كان وحده دروك شفتو ال live تحط في الاخر، رفدي اختي ديها معاك حطيها برا، ما تخليهاش في المقبره. اللي احتاجوا هادوك اللي نقوا هادوك الشباب متطوعين ومنا هادوك صايرهم كاع كبروا هادوك، viendra le jour ما عادش يولوا كاع. ياسين خونا الله يرحمه ويوسع عليه. ومن نطلع عند الجدة ماشي بعيدة على ياسين الله يرحمه ويوسع عليهم، اللي متشيباني، وجدي الله يرحمه ويوسع عليه في المولع الدقة، كون جيت véhiculé ولا نديبلاسي بعيد عليا، فاهم؟ شغل انا راني في الغرب، هنا رانا في الغرب، وهو مسكين راه مدفون في الشرق. عمي c'est عمي qui l'a décidé باش كي يكون عندي الوقت des fois. على بالكم خطرات كاين هكاك كنت نروح la BDR ندخل المقبره نفوت نترحم عليه، parce que la BDR راه حدا المقبره تاع مولاي عبد القادر. جداتي معلمها بال شوف toujours plastique اصلا، يزقو يخلو بلاستيك تاعهم، دي حسنه و même temps سيئه ensemble. علمها بهذا السيمه، parce que هادو القبور اللي هنا الله يرحمهم ويوسع عليهم، هادو القبور هنايا هادو كاع ماتو مساكين الله يرحمهم، 82 81 78، فاهم؟ هادو même ولاتهم توفوا. القبور انا نلقاهم قبور المنسيين. هاي جداتي الله يرحمها ويوسع عليها. الشوك تخلي في يديا محاينك مابغاش غير يبدا واحد الشوك رقيق، بغيت نقي عليها شويه، والله تخلي واحد الشوك رقيق نقول لك راه كتني في يديا. في اي وقت ركابي ظهرك جنابك ضروك تدير على روحك، ضروك دير شغل دارك لاباس عليك. سمعتو التبراح طريقه على هذا شو الميكرو تاعها ورا شو راه داير. راني نسمع بك دخلت كاع من هي اسمع فيه، من هي انا نسمع فيه. هذا يجي هذا يداوي كلشي، عندها كاع الدويه يداويهم، يجي غير خطره في ال6 شهور ولا من بعد يدور كاع les marchés باش ينسوه، راك فاهم. هاو الميكرو تاعها شو صورة حقرها البرد كركو حقرها البرد. اللي راه طالع مهود ذره ظهره كتافه ركابيه جنابها، اللي راه طالع مهود اللي عنده رجع في الظهر في الركابه في الجناب، اللي هو عنده النيف يتبلع يتبوشا، اللي عنده النيفيسين. اللي عنده الكحه تاع الصدر والضيقه والسأله. با با. ها هو النعناع ياكل البرد، يمص البرد، ضد البرد. كو اللي راح حاق لها البرد. وكما قلت لكم هنا رانا خارجين عند سوق الجمعة الخضر، واليوم رانا زعما جايين شوية بكري ثاني. شوف ما كان زعما كاين غير الخضرة غير طالعه. خلوا هذا اللي يبرع من بعد. الدوخه والفشه والشوطه والغريب والحساسيه. با با با. اللي هو ظهره ضره ولا كتافه ولا الكبير مرحبا. با. اللي عندها النيفيسيل كحه تاع الصدر bronchite ما في الجناب، صدرك دهني جنابك. كتافك يضروك، كتافك يضروك، كحه تاع الصدر. لا حاقرها البرد. bronchite ما في الجناب، دهن صدرك دهني جنابك. دهن جنابك، دهن جنابك، دهن بالفلفله بالفلفله. البرد حاقرها البرد، مسيطر على البرد، الوجع تاع الظهر تاع الكتاف تاع الركابي تاع الجناب. يحاول السألة والضيقة والنهجة مرحبا. كتافك يضروك، كتافك يضروك، كتافك يضروك مرحبا. صحيتي تحشى الله. عندي زيت النعناع. شحال من هذه بيضة 25. لعب من هاد ندوق حبة. حافظك بارك الله فيك. بسم الله. يا هالعنبة هالعنبة يا العنبة حلوة سيرو 25. طبا ما شاء الله. حلوة. يا هالعنبة يا عنبة حلوة سيرو. حبيب الخوف ضايع قلعة. 30 mille هذا منا 25 mille. ربع عنقودة. شحال الخوخ؟ الخوخ فاهم من عمري. يا برا. 27 عندك. شوف وحدين. اخي 15 27 حيت حي الله يسهل. صحيت ها شباب. قال النعناع عطينا وحده. النعناع 4000. معدنوس معدنوس 4000. السلام عليكم. سلام. عندنا كزبر؟ لا راه ما كاش. لا كاين. النعناع شحال؟ النعناع 4000. شباب.